مرحبا. لاباس عليك؟ الله يخليك. تعرفوا عليك. الله ينجيك، بو عيسى محمد. بو عيسى محمد. بو عيسى. ابو عيسى هكا. عيسى، اي. ابو عيسى معنا. بو عيسى محمد، اي. ابو عيسى مسؤول او عضو سابق في النادي الافريقي، هيئة ولا المكتب ولا شنو بالضبط؟ شوف، انا تخلقت نحب النادي الافريقي، والنادي الافريقي قطعه من بدني الى حد الان. الى حد الان انا كم تجيني كارثة صحية راهي من النادي الافريقي. لطف عليك. لان انا غالب، هذيك هي مشات في دمنا، حب النادي الافريقي. والتو انا نتاثر ياسر، نفرح ياسر. خليني اشهر جيعان وتربح النادي الافريقي نشبع انا. déjà تحكي وعيونك زغلوا معنا. نشبع، هو بالضبط، انا دموعي تزغلل خاطر النادي الافريقي عبارة قطعه من بدني. هلا غالب ما مرضنا من القلب من الافريقي، وزادت معزه، هي زادت معزة اكثر. شفت الجملة محلاها، مرضنا بالقلب وزادت معزه. ثم انا الرياضة بيدها تبدلت الرياضه، كيما نقولها les normes نتاع الرياضة ومتاع المسؤولين ومتاع زاد الجمهور، تبدل الجمهور. احنا كنا نمشيو مع بعضنا ماتش الدربي مع بعضنا وخيان، نحملوا بعضنا، كي نجوا مروحين اللي يربح خليه يربح، ونصروا مع بعضنا. تو ولات حاجة. ما كانتش فما فتنه. ما ثماش حاجة. كانش فما عليه. حزازيات حزازيات. انا التو قعدت فيها الترجي ما نحبهاش تخسر كي تلعب مع فرق البر. بالله؟ والله تو قاعد. malgré تحكي تحب الافريقي على نحب الافريقي ياسر، اما مازال ما نحبش، انا وطني، نحب الترجي كي تلعب البر يا اخوي، ما نحبهاش مع الافريقي تربح. حاجة bizarre يشوفوها رواذيه، تحب الافريقي على الاخر، تحكي عليها ودموعك هابطة ولغة. جيلي انا كل هكاك، واقسم بالله جيلي انا كل يتشابه هكا، وعشنا نحن مع ملاعبيه يلعبوا على البطحه ويلعبوا على الرجوليه ويلعبوا على المبادئ ويلعبوا كره القدم لكرة القدم، لا كانت فلوس لا عندهم فلوس. انا نعرفهم الجوارات الكل. عشرت ملاعبيه تعرفهم؟ عاشرتهم والله عاشرتهم. شكون عرفت؟ مثلا نقول حماد العيالي اللي كان يدو في ال club، علي رتيمه الله يشفيه، يا ودي جوارات ما كانوش ينتظروا من وراهم مش باش ياخذوا، ما كانوش، كانوا يلعبوا للجمعيه، حب الجمعيه. كورة للكوره. حب الجمعيه، هذاك l'énergie نتاع الروح نتاعهم، هذاك معناه يحب يربح وكهو. وكانت زاد ما تنساش كانوا مسؤولين، كانوا مسؤولين بالحق. انا تو نشوف اشباح المسؤولين اللي رافقيهم، واللي خاصة الكارثة المسؤولين اللي خلقهم وديع الجري باش يأيدوه ويمشيوا معاه في الخط. وقتها هم شباب، كنت انا ضدهم، كنت ضدهم على طول. وجاب ما نحبش نذكر الاسامي خاطر من العيب، جاب شباب صغار ودخلهم في وغوغه، وهم تو فيهم اللي هارب شيكات وفيهم اللي سار له مسار. هذه هي كيفاش هي عالم الكره، راهو عالم كي تطوروا يعطيك مرجعية باهيه يعطيك. نحكوا على المسؤولين الكبار، كنا نحكيو شريف بلامين ونحكيو عثمان جنية، برغم من بعض المسائل السياسية خلينا بعاد عليها، ولكن خلينا في الكورة. وكان فما سليم شيبوب وكانت فما اسامي كبار على الاخر في التسيير. ما ننكرش سليم شيبوب كان راجل باهي في الرياضه، كان راجل باهي وكنا نحبوه، هو في l'Espérance وعنده ال pouvoir، اما نحبوه سليم شيبوب. ما كان هكا بالحق. كرهناش وسليم شيبوب خاطر عنده مواقف باهيه، كوارجي هو اصله كوارجي. يلعب كرة طايرة. اي كوارجي. عثمان جنيح كي نتذكر انا عثمان جنيح، معناها عثمان جنيح صعيب كان يتعوض مسؤول كيفه، كي نتذكر انا وين الدكتور عثمان جنيح تو هو جبد روحه، سيبوه ولا عمر كبر. ان شاء الله حسين ياخذ خطابوه، اما مش مش نفس، لا مش نفس، لا مجال بس. نقولوا انا راك خولت ما جيتش لبوك، ربما خولت عندك هكا شوية ارتجال، اما يا حسين راك باهي وراك ولد راجل عظيم عظيم عظيم، براس والديك راجع روحك، وراك حسين راك رياضي وانت صغير ونحبوك، رياضي نتاع مستقبل، نتاع مسؤول في الفيفا ونتاع مسؤول في الكاف. باش ما نقلهوش العباد، باش ما نقلهوش، بلا يركز معايا، اي باش ما نقلهوش العباد. فما زاد فما رجال اعمال في المجال الرياضي مجبودين في قضايا، عاملين الكورة باش يغطيوا على رواحهم، هذا تحكي راهو، هذا يلزم. نسميليش. ما نسميش، انا نعرفهم وعاشرتهم وخالطتهم ونعرف. عاملين الكورة باش يغطيوا على رواحهم. شوف كان عملوا السياسة زاد. كانت جمعية، كي تشد جمعية عندك motivation معينة، عندك ثم حاجات كانوا امتيازات، نقولوا احنا امتيازات على حساب. القباضه والمالية وغيرها وغيرها وغيرها. وقتها ثم ناس عملت الشيء هذايا، عندها انتماء شوي للكره، اما غايتها قضيان مصالحها وكهو. وفعلا وصلنا له، هاي الاخر اش صار لنا احنا في قضيان مصالحها. الرياضة تو ما عادش يلقاو حتى مسؤول، كي ما عادش فيها حتى شيء، ما عادش حتى صفاقس، وما ادراك من صفاقس، صفاقس برازيل افريقيا. صفاقس نتعلمني ياسر انا، صفاقس التو، صفاقس التو ما عندهاش رئيس. كانت عندها ملاعبيه لسنوات فنانين نتاع كوره. هو مش بنذكر انا، بيجي لي انا عندي قبلتي في كرة القدم هي صفاقس اللي تفرجك وما تلعبش على النتيجة وتخسر وتفرج الكرة، وحمادي العقربي وعقيد ذويب، نسمي لك طرابلسي وما بنسمي لك جوارات الكل ما يتعوضوش اصلا. نقولوا صفاقس تو بلاش رئيس يا معلم، صفاقسية صفاقسية راكم صفاقسية، سر تونس، سر تونس. تو جمعيتكم بلاش رئيس، راهو من العار، من العار. نجيبوا رئيس محترف يجي من برا يشد لكم ويعطيكم فلوس، وهما الازمة نتاع CSS قبل ما سنة، قبل ما يولوا بلاش رئيس، الازمة نتاع CSS بدات من اول موسم الكاف، من قبل ما تظهر الازمة عندها سنوات. مات الراجل اللي خسر برشا فلوس الله يرحمه، نتاع الجمعيه، اللي رئيس الجمعية اللي مات، من وقتها هي صفاقس، لانه كان راجل عظيم وخسر برشا فلوس ومرض على حساب صحته، وهيك الرياضي. شكون اليوم تراه في الجمعية قاعد يصرف على جمعيته وقاعد يطور فيها ومش قاعد يحسب؟ بدون استثناء نقول راهو حمدي المدب بدون استثناء. الجمعيات الاخرى كي خلينا نسمي لك عندنا جمعيات رهي، عندنا جمعيات منبت نتاع ملاعبيه كيما قروان، ما ادراك ما القروان. حسرة على شبيبه. شبيبة وما ادراك ما الشبيبه. ولا انا كي نتذكر الشبيبة وانا صغير. الفية شعب 2000 عام 2000. لا، لا، عام 77. ليه نحكي، ليه نحكي على شبيبة طاهر هذيك بالطبيعة مازلت ما تولدتش، انا نحكي لك على السنوات الاخرانيه. ايه الشبيبه كانت maîtrise bien la balle، كانك تتفرج. تجيب تند ملاعب. وتخلق وملاعبيتها في كل بقعه، ملاعبيتها في كل بقعه، موجودين في الفرق الكل. هكا ما عندهاش فلوس اخزر السير، ونفس المشكل نتاع محل المسؤولين. بلاش نسألك على الافريقي والمستشهر او المستثمر او ما نعرفش شنو التسميه. يعني فرقاني، اي فرقاني. ما هي خليني نجيبها في اسلوب اخر. هزلي شويه. هي ما هي تونس بنت سيدي محرز، وسيدي محرز هو اللي شد تونس، هو الكليب شد فيها سيدي محرز، تقريبا تطيح في البحر القفها سيدي محرز، لانه هذاك جانا parachutiste هبط علينا هبطان و سيدي محرز ترى. هي هذاك اذا كان محرز ولي صالح، حتى الفرجاني ولي صالح. حسب ما نشوفوا تصاور، حسب ما نشوفوا تصاور المحبين تقريبا ولي صالح. اي ولي صالح. ليه؟ انا بالنسبة لي انا اعتبره ولي صالح ونزوره، ولا وقت اللي ينقذ لي ال club، انا ينقذ لي ال club اللي كانت سيء زعما تبكت مقرسه الجمهور. علاش احنا خويا، الحقيقة انا اتفرج في قناة صينية تحكي على ال club، نبكي، تحكي على ال club، جمهور ال club. قناة صينية مش هي اللي تحكي، فسر رخص ما هو زميلنا من زماننا، زميلنا المحترم جدا والرائع جدا، لا علينا حسب باش نكونش متأكد المعلمة، هو clubiste صور تحقيق عن الفريق تعدى في قناة الصينية خاطر هو مراسل قناة الصينية. شفت محلاه زميل اللي هو clubiste بطبيعته هو اللي وصل صوت هكا صورة. هو يعني. اللي هو على ما اعتقد عدنان شواشي، ابن الممثل الفنان عدنان شواشي. هو الحقيقة هو هي فرضت روحها ال club، مش مشيت للصين هكاك. قلت لك فصلت لك الصورة انا، زميلنا هو اللي هي فرضت روحها في شنو كيفاش تراها؟ الافريقي تو هاني قلت لك انا بنا ربي بولي صالح، انا شادين رواحنا ولاباس. واش تهز البطولة؟ لا ما هيش غاية. لا ما تقوليش مش غاية، لا لا مش غاية، لا. أقسم بالله. نعرف اللي الاحباء الافريقي يحبوا يهزوا البطوله، ما تنجمش اكثر من 7 سنين ما تهزش البطوله، راه ما تنجم. ليش؟ اما مش غايه، احنا كي نعملوا équipe نتاع متناغمه في العمر وتعمل مسيره نتاع 4 5 سنين جمعية قويه، هيك الغايه، يا الغاية غاية titre وسيء، لا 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 مش خطوه.